أزمة شتت طموحاته وحده عن مراده، ما بقى من حزمة أحلامه سوى حلم الوظيفة. يا مناة الروح ردي سيف لومك في غماده، عاشقك ما عاف وصلك والهجر ما هو بكيفه، تعدلينه بعد ما قفى عنك واسرف في ابتعاده، تجهلين ظروفه المرة وحالتها الكسيفة، تعرفينه لا اعتراها الحزن عاشه بانفراده، مستحيل يبث للعالم مآسيها الكثيفة. العرب سنت من العزة بعصر الفقر عادة، يلتجي للاعتفار البائس ونفسه عفيفة، فضل الموت المحتم عن طلب شربه وزاده، ما يلد العين في التاجر وفي قطعة رغيفة. السنين عجاف والكادح من الدنيا حصاده، جرح في خفاقه من أعوام ما وقف نزيفه، واجه الشدة بدرع الصبر من سطوة عناده، من ثنى للعاصفة ورياح الأقدار المخيفة، جده اللي يردع العايل بسيفه عن شداده، ما نفعه اليوم ورث شداده ولا ضرب سيفه، راح ينهل من بحور العلم والهمة عتاده، وارتدى بشت المعارف والقلم يصبح حليفه، والبلاء جور الليالي اسلبت روح اجتهاده، ما لقى غير العطالة في حياته تستضيفه، لا سمع من هو يقول سلاح الإنسان الشهادة، ينفجر بالضحك كأنه سامع طرفه ظريفة. الزمن شتت طموحاته وحد عن مراده، ما بقى من حزمة أحلامه سوى حلم الوظيفة.